يا الله، السلام عليكم. شلونكم شباب؟ شلون الصحة وضعكم اموركم؟ وطبعا اليوم احنا بحد بساتين ابو الخصيب، واليوم ويانا هنا البطل ابو الياس. ابوي عامر أبو طيب الياس. بعد عمري. ياسين. اليوم ايش راح تسوي لنا من فعالية؟ ان شاء الله اليوم عشانه جمار. اي هو على اليماره. حبيبي جمار الخصيباوي. تستاهلون مال تهنى. هاي هذا الليف نستخدمه للملزقه مال الخبز. عاش ابو الياس. يعني كل شيء استفاده، هذا يبس حطب نخبز ماكو بيه. يروح شي. تمام. هذا خال حياك. هلا يبا. شو صوصه غاضتي للبيت انا. شباب اهم شيء. والله مو جاي جمرك عوامر. بيوم شربنا لبن يا ام حسين. إي. رحت للبيت للشغل خوي ما تعشيت، قبل نمت والله قبل. شوية من عندها. اي قال لي عليوي، قال لي خوي دقيتها اليوم لل7 الصبح، سنته وحده والله. قلت له شوية هذا ممكن ما عمري. هذا شنو تستفاد من عنده؟ هذا ها هذا نيبسه نسوي مكناسه. حلو، يعني ما تبون شيء من النخلة. أبد، هاي عمتنا كل شيء فائدتنا. هو كان على بالي. عمتك ايش خليت؟ طيب ما يخلي جاي اسوي له تسريحه. جوالها. اليوم عندنا نقص كالسيوم واللي فضال مع الاسف. اي والله بس شلون طاحن. ابو الياس راح تسوي هسه؟ هسه نفرز جواها الليف على مود لا تلعوس، لان وصلنا الى مرحلة انه تطلع الجماره. هذا عاش ايدك ابو الياس. لا تمرد هذا. حبيبي سلامكم العافية لبالي. واحلى جمار. لا. لا ترفع وايد. جماره حاجة تخبط. يا اللي علمك على هيك امور. اهلنا غبي حتى هذا نستفاد منه. ها. هاي لفه جمار اسمها. حط عليها عنبة. كذ هاي. طني يا ابو الياس. كذ هاي، كذ هاي هاي صورنا هاك عامر. لا الله وبركاته. جاي تنرقل ويسي هاك. باعوا الجماره، باعوا لها متابعين. سلامكم ها خالد، هاك هاي جمارك. يقول لك قصفين قل لي لا. شرح شرح ابويا شرح. خليه يوصل للمتابعين زحمة. هسه خليه هسه يحكي، خليه لا تاخذ. كذ هاي. ياسين ياسين لا تجون ها. ابغى عدله هاك كذ هاي. لا تجينا ابو اوباما. كذ هاي ليل كذ هاي. امه وخالد ايش بيك؟ ها خالد شوية توزيع. صار فرهود. هاي شوي لامي خطيه. يلا خلينا نجيب العرب انا. هاي اللبه. اي هاي اللبه. طلع يوصل لي هذا. احنا ما مكلفين بجهالك خوش. اي.